السلام عليكم خاوتنا. Tout d'abord نقول لكم رمضان مبارك ان شاء الله علينا وعلى كامل الامة الاسلامية ان شاء الله. حبيت نقول لكم يعطيكم الصحة كامل اللي بعثوا لي les messages على الدار، ونقول لكم بارك الله فيكم اللي باركتوا لنا، وان شاء الله يا ربي اللي راح يشري دار ان شاء الله ولا متمني يشري دار ان شاء الله يحققها درجه درجه ان شاء الله مع شريكة حياتك، وان شاء الله تلحق، surtout كل حاجة بالحلال، رضا الوالدين، و surtout واحد ي avancer في حياته ويحاول parce que الاحلام تتحقق. واليوم جينا نهضروا لكم par rapport الخدمة اللي خدمناها في الدار، ياك؟ راح نقول لكم mille merci على les commentaires، mille merci على les messages، tellement اللي كانوا ال messages الله يبارك بزاف، و tellement اللي كانوا ال messages تاعكم بزاف هايلين. والله ما كان عندي الوقت باش نجاوب، على بالكم على préparation تاع رمضان وكذا وكامل، والله ما قعدنا. Mais الحاجة اللي نقولها لكم، ان شاء الله كل واحد تمنى لنا الخير وتمنى لنا عتبة مربوحه، ربي يرزقه يا ربي اضعاف ان شاء الله. ان شاء الله. وربي يحقق لكل واحد، خاصة المسكن، يعني الاستقرار والأمان كامل تلقاوها في الديار، فربي يكتبها كامل. عمر، انا قبل ça fait 2 jours درت لهم story، انت ما كنتش هنايا، درت لهم le livre تاع 3D وصورت لهم غير هكذا، قلت لهم قولوا لي زعما هاد le livre واش فيه. واحد كتب لي recette تاع رمضان، وحده كتبت لي قالت لي القضيان باش اللي كتبتيه العمر باش يقضيه ما ينساش وكامل. وكنت فهمتكم باللي هاد الكتاب، جاوبتكم عليه في les stories، قلت لكم c'est la conception 3D تاع الدار. تاع جليل واحلام اللي عاودوا داروا لنا الدار 3D، وكيما شفنا عفسه مليحة pour la première fois، انا خاطيني واش شفت انايا la première fois في داري في الكتاب هذا لقيتو en réalité، vraiment خلعت. انا ما كنتش نكذب عليكم، انا ما كنتش نامن بهذه الامور، بصح نهار اللي شفت انا en 3D هادوما، واش شفت في en 3D وشفت في الحقيقه، نكذب عليكم، في الحقيقة شفتو خير من الكتاب. حبيت نقول لهم انا لا عفسه que كي قلنا لكم هذا الكتاب فيه la conception 3D، حنا تخمامنا راح يكون bien sûr كاي واحد جزائري، عمر راح يروح يشوف maçon، راح ماشي راح يروح، رحت شفت maçon، دار les devis، ومن بعد انا كي جات نقولوا لهم باللي الفكرة تاعي تاع l'architecte، parce que علاش كنت شفت دار صراحة الناس اللي كانت طلقت الدار تاعها، شفت هذيك la vidéo اللي جبتها تاع الدار اللي قلت لك شوف avant après. وشاهد صدف كي رحنا contactينا l'architecte عبد الجليل ومرتو احلام، لقيت بلي نعرفوا عبد الجليل، ça va. ومن بعد كي شفت في le devis اللي عطاه لي، هذه العفسة اللي choquاتني. انا كنت نقول في راسي باللي minimum باش تخدم الدار هذه en 3D وكيما راك تشوف minimum كاس 600 مليون، لقيت باللي c'est la même chose que ce soit بينهم وبين les maçons اللي يجي يقول لك، au contraire يعطيك دارك من دوكا تشوفها كيفاش ما تكون في الحقيقه. انا كيما قلت لكم كي شفت la vidéo عند ساره حناش، شغل vraiment دات الانتباه تاعي، parce que شفتو هاد الدار ساره حناش كيفاش كانت avant، كيفاش كانت après، وشغل قلت هاد l'architecte لازم نخدم معاه، parce que كانت خدمتهم top وكانت خدمتهم واو، parce que مساحة صغيرة باش تخرج منها. مانيش نهضروا على des villas، parce que villa راح دير فيها jardin، راح دير فيها piscine، راح تكون شابه، mais une maison هكا صغيره، appartement صغيرة اللي تخدم فيها وتبدع فيها، هذا هنا وين تبان الخدمة تاع الانسان، صح. والحاجة المليحه ثاني عند l'architecte عمر que يخدم لك على حسب ال budget تاعكم. حنا واش خدمنا c'est زعما c'est limite شغل كانت. هذه العفسة اللي عجبتني انايا في جليل واحلام، c'est que قال السلام عليكم، شحال عندك tant؟ نخدم لك ب tant. نخدم لك ب tant، ماشي معناتها كي عندك tant معناتها نخدم لك خدمة à peu près، non، يخدم لك خدمة شابه وقيس دراهمك، وهذه vraiment اللي عجبتني فيها. والحاجة المليحه انا اللي عجبتني في AM Architecture، شغل يرايو عليك. الحاجة المليحه que زعما كيما حنايا قلنا لهم بلي بدلونا، mais كيما قلت لكم الحاجة المليحه que هما ينقصوا عليكم des frais اللي نتوما ولا صوالح اللي تشوفوهم نتوما باللي هاد العفسة لازم ديروها. قال non، انا حبيت ندير هاد السور كامل، ما على باليش كيما درنا حنا هذاك le balcon، تقول لك non، يستقام لك غالي، je préfère ندير لك un coin هكذا وكامل. والحاجة اللي حبيت نقولها لكم que انا حنا نبداو ببعضنا، مادام احلام راهي هنا ومسي عبد الجليل تاني راهم معنا، هما c'est des gens اللي يحبوا يخدموا في صمت، يحبوا يخدموا كما يقولوا ما يبانوش على الواجهه، لانه عندهم bien sûr حياتهم، حنا نحترموا شخصية كل انسان. الحاجة اللي تاني نقولوها لكم ولازم نفهموها لكم que هما دوكا راهم في Alger، يخدموا غير sur Alger. ورايحين ان شاء الله يوسعوا المجال ديالهم ويشدوا كامل les ولاية. وحاجه واحدة اخرى que هاد la conception 3D يدوها par rapport للقيس تاع الدار وكيفاش دايرة مفصله، وهما يشوفوا le goût تاعكم، تحبوا doré، تحبوا argenté، تحبوها chargée. هذه العفسه اللي تعجبني فيهم، c'est que قبل ما تشوفهم 3D يجي يدير القيس في الدار، يقيس الدار، يشوف، يدير كيما يقولوا un repérage، يشوف كيفاش دايرة الدار، ومن بعد يروحوا يخدموا لك en 3D، يخدموا عليها، يوجدوها لك، ومن بعد يقولوا لك هاولي كيفاش. اذا حبيت، كي يعطوها لك يقول لك هاوليك، يقول لك اذا حبيت هما يكملوا لك، sinon اذا كنتوا بعاد زعما des ولاية واحد اخرين، هذه la conception عندها le prix تاعها، كل واحد على حساب le métrage تاع دارو راح يستقاملوا هاد la conception. هكذا احلام؟ Très bien. Très bien. Monsieur عبد الجليل. صح مسيو، كاينه. قلت لي كنقول لكم يا دي voilà، راح ندير لكم، نطاقيو لكم la société AM Architecture. والله العظيم لا نزكي على واحد، ما نزكيو حتى واحد، نزكيو غير الانسان اللي ناجح. ماشي حنايا vu que خدمت لروحي لداري انا، معناتها هادوما ما شاء الله. انا ما نقول لكم والو، ادخلوا اضربوا طله، عيطوا لهم، يجي لكم 3D، راح تتبدل لكم النظرة ب 300. Alors كيما قال لكم عمار، normalement فهمناكم كلش، وكاين بالك quelques détails اللي لازم نفهموه لكم كي راه ان شاء الله روحوا لعندهم للبيرو. حنا que رمضان وعلى بالنا بليكم لاتين وكامل، راح ندير لهم ان شاء الله زيارة في البيرو تاعهم. البيرو تاعهم جاي في عين البنيان، و وين راح نشوفوا ويزيدوا يحكوا لكم plusieurs détails ويفهموكم plus على كامل واش يديروا، واش ما يقدروش يديروا، و concernant هادو la conception تاع les maisons كامل. راهو كاين numéro téléphone راح نحطه لكم هنا وين تقدروا تتصلوا بهم. وان شاء الله يا ربي، انا الحاجة اللي نتمناها لكم من قلب قلب قلبي، ان شاء الله تخدموا معاهم parce que c'est des gens professionnels. انا وعمار واش درنا؟ لازم يديروا ثاني النيه. انا وعمار واش درنا؟ نهار اللي عطينا لهم المفتاح حتى عاودنا جينا دينا المفتاح ما شفناش. انا عطيت لهم المفتاح، ما جيت لداري. نسينا دارنا حتى جينا شفناها. حتى après. Mais الحمد لله كنا بزاف فرحانين، وان شاء الله نتمناوها لكم كامل. انا ما نطولش عليكم، دوك نطاقيه لكم هنا. C'est des gens اللي انا نقول لكم ومن فضلكم دخلوا abonnez هم parce que هادو الشباب la première، c'est des jeunes déjà كي تلقاهم ترتاحوا لهم. هذه c'est des jeunes اللي نقول لكم ادعموهم، لانه حتى معليش اذا ما كنتش رايحين تخدموا عندهم ولا les gens بالك اضرب طلع حين تدوا من عندهم بزاف les idées. À chaque fois هما ما كيما نقولوا ما يحسدوش وما يبخلوش، يحطوا même هكذا افكار ولا اخر في la page تاعهم. دعموهم، abonnez هم، تعيشوا. وحاجه واحدة اخرى ثاني، حنخلي لكم numéro téléphone تاعهم، تقدروا تكونتاكتيوهم bien sûr باش تفهموا plusieurs détails. وان شاء الله الايامات اللي نقعدوا انا وعمر راح نروحوا لهم زيارة البيوت، تستقبلونا يا اخي. صح رمضانكم. عبا كيما يقولوا في les télévisions، مع AM Architecture لمتنا تحلى. السلام عليكم.